اتصالات. ايه سرحانه في ايه؟ ولا حاجه حسام. انا ممكن اقول لك على حاجه انا حاسه بيها دلوقتي قوي؟ طبعا يا حبيبتي. انا بحبك قوي قوي يا حسام، مش عايزه اي حاجه تفرقنا مهما كان. توعدني بكده؟ ايه اللي انت بتقوليه؟ بس مفيش حاجه هتفرقنا مهما حصل. لا اوعد. اوعدك. خليك فاكر الوعد ده كويس. اوكي. بس غادة، افتحي يا غادة. انت يا بنت بس انا هند يا غادة، افتحي. انت ما ترديش عليا ليه؟ ايه؟ ما ترديش عليا ليه؟ ها؟ عاملة في نفسك كده ليه؟ ايه اللي انت عاملة في نفسك ده؟ ردي عليا. قومي كده وفومي لي كده. عايزه ايه؟ عاوزاكي تفوقي لنفسك. عامله في نفسك كده ليه؟ ها؟ عايزه نعمل ايه يعني؟ عايزاك حازم واروح ارقص له ولا ازغرط له؟ انا لو منك اعمل كده، اتحزم له وارقص له واروح ازغرط له. عشان انت مش انا. مش انا يعني. ايه ده؟ ايه؟ انا مش قلت قبل كده كله هيبقى في ده؟ انت ايه عايزه تموتي نفسك؟ تصدقي والله فكرت بس ما رضيتش. عارفه ليه؟ عشان الهاب. ما رضيتش نكد عليه النهارده. واحده زيي لازم يضربوها بنار في ميدان عام، وبعد ما تموت يكتبوا على قبرها حماره. حماره. عشان ما تبقيش حماره بقى لازم تفوقي لنفسك. عايزه نعمل ايه؟ اروح اغني له. انا لو منك اعمل كده، اروح اغني له. خليكي ذكيه، ما هو مش معقول بعد كل اللي عملتيه عشانه تسيبيه كده من غير ما تاخدي حقك منه. انت عبيطه يا بنت انتي ولا هبله ولا سكرانه زيي؟ مش انتي اللي قلتي لي فكك منه ونفذي له وشوفي حياتك بقى؟ اللي بتقوليه بقى دلوقتي انا مش فاهمه حاجه. تسيبيه حاجه وتاخدي حقك منه ده حاجه تانية خالص. يا بنت افهمي، انتي على الاقل ليكي نص ثروته. مش كفايه اللي عمله فيكي؟ مش كفايه انه حرمك انك تتجوزي وخلاكي عبده عنده؟ مش كفايه انه حرمك انك تبقي ام وضيع عليكي احلى سنين عمرك؟ قومي يلا البسي احلى فستان عندك وتعالي معايا الفرح. بين لهم انك فرحانه ومبسوطه ولا في دماغك. ما تخليهاش تشمت فيكي. اثبتي لها انك سايبه لها بمزاجك. بس الاهم من ده كله بقى ان حقك اللي عنده اوعي تسيبيه. وإن كنا اختلفنا وماله، يبقى نتحاسب وكل واحد فينا بقى يعرف مين له إيه ومين عليه إيه. ولا إيه؟ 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 طيب يا حسام استأذن أنا بقى، أنت عارف مواعيد الدواء والنوم كده يعني. معقول يا بابا؟ معلش يا حبيبي. ألف مبروك يا أولادي. الله يبارك فيك يا عمر. مش هتفكر بقى في اللي قلت لك عليه؟ نروح من بعض فين يا حسام؟ ما أنا عاجز أزورك طبعًا. وبعدين خليني على راحتي وأنتوا كمان خليكوا على راحتكم. ميرسي يا أمي جدا. ميرسي يا بابا. باي باي يا أولادي. باي باي. أنا عايزك تحاولي تقنعيه يجي يقعد معانا بقى. ما تقلقش. سيب لي الموضوع ده. أنا هقنعك. لا بقول لك إيه؟ أسلوبي طولك شوية ما تفضحينوش. وبعدين ما تخليهوش تشمت فيكي. اسلوبي طولك انتي امي. الحكايه معلش يا حبيبي. معلش ايه؟ الفرح خلاص قرب يخلص وبكده هيفتحوا تاني. معلش طب انت جبتيها معاكي ليه؟ طب اعمل ايه طيب؟ رحت اطمن عليها شو بتدفع يعني كنت هعمل ايه؟ طب اقول مبروك لمين؟ للعريس ولا العروسه؟ ولا ليا انا؟ بس انتي ما تفهميش حاجه ولا تعرفي. ده حبيبي واللي فرحي فرحني. صح يا سوما؟ ما تقول لها؟ قال لي اصل سوما ما بيخبيش عني اي حاجه. ميرسي قوي يا غدا انك جيتي. البوفيه هيفتح كمان شويه. اتفضلي عمر. تعالي معايا يا غدا. استنى هقول حاجه لاختك بس ما تخافش. بقول لك ايه؟ وانت عملتي ايه في نفسك؟ اصلك وحشتي قوي. انت كنتي زي القمر. ايه اللي جرى؟
أصل أنا لقيت نفسي حلوة قوي قوي في عيون سومة، فخفت من العين والحسن، قلت أوحش نفسي شوية. طب هو ذنبه إيه شوف الوحشة دي؟ ليه كده بس؟ أصله شبه يا حبيبتي من حلاوتك، قال لي جرب حاجة مختلفة، حاجة حرشة. مش هيطيق، هيرجع. أنا عارفة أكتر. وماله؟ أنتي موجودة استبنى. ما هو اللي أعرفه إن السيجارة لما بتتشرب بيتداس عليها بالجزمة القديمة. عمر كفاية كده. تعالى يا غنم. استنى بس أقول حاجة لأختك. في إيه يا عمر؟ سيبها يا عمر تقولي اللي هي عايزاه، ما هي ما بتعرفش غير إنها تتكلم وخلاص. أوعي تزعلي مني، أصلي صريحة حتى اسأليه. ما اتخلقتش يا حبيبتي اللي تزعلني. أنا لو مكانك هعمل أكتر من كده. صح. أنتِ صح. يلا غد. هي صح. يلا عشان كده سخنت قوي. والله أنتِ صح. تعالي. مبروك. الله يبارك فيك يا حبيبتي. إيه؟ أنا آسف جدا يا منار. ما تتأسفش يا حبيبي، وأنت ذنبك إيه؟ الواحدة مجنونة بيك وبتحبك، وأنت أي حد يشوفك لازم يتجنن بيك ويحبك. دي جي ساسو ريما. لا لولا لا عملتلي حالا، أنت بجد ولا اشتغالة؟ حياتي ناقصة وأنت الكمالة، يلا بينا بنات تمضي الاستقالة. انت الفاكهة وقلبي وكالة، معاك عمري ما بويش. حصل حصل وصل وصل، انا العرش واللي بلنتي. حبيبتي دي قلبي دي، خلاص بقيت روحي وحنتي. حضر حضر اجمل عطار، من النهاردة ما فيش الوان. انا اشتريت وجمعنا بيه، معايا هنا ست الشتات. عجبني عجبني ايوه مزولاني، يا زماني عايزاني غيرها ماليش تاني. خطفاني جناني روشاني دوشاني، صعبة مالها في فرحته، يبقى فرحه زي الليتو. زي حساسه